السلام عليكم. عليكم السلام. واش راكي، لاباس؟ مليح. معليش تخبرينا، من نهار اللي دخلتوا تقراو في الفصل الثاني، car جا كاع ولا ما جاش؟ ما جاش. كيفاش راكم تروحوا؟ تراكتورات. كل يوم التركتور؟ واه. ما عندكمش باش تروحوا؟ لا. بارك الله فيك، شكرا. اروح نروحوا للتركتور الثالث، اروح. السلام عليكم. الله. واش راك، لاباس؟ غاية الحمد لله، كراكم. معليش تقول لنا، كي راك رافد الذراري هكا، ماكش خايف يطيحوا ولا؟ هو الغالب ال car ما عندناش، البلدية ماهوش يجينا. شحال راكم تمشوا من كيلومتر؟ من الصوابري للمدينة عندي 5 كيلو يوميا كيما هاك، ندي من الصباح ونجيبهم من العشية. بارك الله فيك، جزاك الله. بصح الذراري شوية راه خاطر عليهم الزليج وكاع. الغالب ما كاش، لا عندناش car، ما عندناش مركوب، لا سيارة. بارك الله فيك، شكرا. اروح اروح، شوف صور له هذا، صور له كيفاش راهم راكبين منا، صور له. السلام عليكم، صباح الخير. بخير. واش راك، لاباس؟ معليش تخبرنا، هكا راك خايف لا تزلج وتطيح ولا ماكش خايف؟ خايف. ها؟ واه. تروح منا غير المديونه كيما هكا راكب؟ واه. تبرد ولا ما تبردش؟ نبرد. تبرد. واليوم كي طاحت لنا وراكم تشمختوا بزاف. واه. السلام عليكم. السلام واش راك، لاباس؟ غاية. راكم كل مرة كل يوم كيما هكا تروحوا في التركتور؟ واه. واه. واليوم كي راك تحل راك بردان ماكش بردان؟ بردان. بردان. واه. شكرا، بارك الله فيك.